قول لي شعيرة شو صار معك؟ سيدي عندنا عدد من المشبوهين عم نحقق معهم لحتى نعرف الجاني بالتحديد. يا هم لالي يا هم لالي، قلت لي مشبوهين ها؟ متأسس حزب عندنا واحنا ما احنا دريانين؟ لا سيدي حزب شو؟ بلا سوالف وبلا طعمة، اسكت ولا كلمة ولا حرف، روح جيب لي المشبوهين كلهم لهون، يلا يلا روح. حاضر سيدي. طلعوا لشوف الحقوني يلا. طريق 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 طريق. يلا وراي بدون ضجة وبدون غشة، ما بدنا نزعجوا لسيدنا. وقفوا هون لشوف، وقفوا هون، تعالوا وقفوا انت لهون. يوقفوا هيك لشوف. ايوه ايوه يلا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، عاملين لي تكاتف وتعاضد بالقرية ها؟ سيدي هيدول اللي القينا عليهم القبض لحد هلا وما زال البحث مستمر. اسمع انت ويا ملك، شايفين البحر باخره قبرص، قسما بالله العظيم اذا ما بتعترفوا لخلي عواقي يوصل لقبرص وابعثكم على التحقيق بعد. سيدي نحن معترفين ما انكرنا. معترفين؟ يا هم لالي يا هم لالي، ولك ما دامهم معترفين هذول ما هم مشبوهين، هذول متهمين. يا سيدي كلياتهم اعترفوا بانهم مشترين سردين. ولك شو دخل السردين ولا؟ انت مع مين قاعد تحقق؟ على مين بتدور؟ لك عم ادور على اللي نقط زيت. يا هم لالي يا هم لالي، زيت وسردين ها؟ ولك شو دخل الزيت والسردين بالمناشير؟ يا سيدي اخر واحد كان معه المنشور فاتح عليه علبة سردين منقطة بالزيت. وين الورقة هاي ها؟ وينها؟ هذه؟ هاي؟ لا سيدي لا سيدي ما هي الورقة. ليك هذه هي الورقة. هات لشوف. والاستبدال من شروط الانتجار. ولك هاي مثل هاي كلها مناشير، شو أكثر من ورقة يعني؟ سيدي هيدي وراء صالح. ولك نفس الشيء يا طشم، منين جبتن ها؟ من عند صالح يا سيدي. ومين صالح؟ الأمين العام تبعهم؟ صاحب الدكان يا سيدي. سكر بوزك أنت ولك. حاضر سيدي. روح روح انقبر دلينا عليه. يلا فوتوا لجوا، فوتوا لجوا، روحوا. ولك وين بدي فوتوا جوا؟ وين بدي فوتوا جوا؟ ولك بدك تفضحنا انت؟ ولك انت ابن سلك، انت التهمة سردين ومعتقل لي نص الضيعة. فوتوا عمو فوتوا، كل واحد على بيته، يلا الله معه. يلا كل واحد على بيته.